سفروت ركب بساط الريح وعدى بيه من شبرا لبورتو أليجرا، من مصر للبرازيل. طبعا ما انتش مصدق، ما انت عدو العلم. يلا نشوف حكاية سفروت وصنم الدجمة. السلام عليكم، أنا بكالوريوس طب وجراحة 2004. من كم شهر صدرت لي موسوعة بصائر في نقد الإلحاد واللا دينية واللا أدرية، خلاصة 18 سنة في هذا الملف. الرابط في الوصف، أي ملحد تعرفه ابعت له الرابط الدال على الخير كفاعله. مفيش إشكال إلحادي تقريبا لم أتعرض له في هذه الموسوعة، فيها أكثر من 1000 دليل على صحة الإسلام. كمان ليا 3 كتب في نظرية التطور، في كتاب من كتبي مترجم لأكثر من 30 لغة، كل الكتب دي بالترجمات في الوصف. طيب أنا ليه بقول هذه المقدمة النرجسية؟ لأن بالعقل كده مش هاجي النهاردة أتكلم عن نظرية التطور وإن إحنا ما عندناش دليل علمي واحد صحيح معتمد على صحة النظرية على انتقال نوع من الكائنات الحية إلى نوع آخر، وتيجي تقول لي لأ دي حقيقة علمية زي ما بيسميها هشام سلام. أيوة، يعني هو لو في دليل علمي واحد عن نظرية لماذا ننكره؟ بأنهي وش؟ بس السؤال هنا، لما هي كده إزاي بقى بتدرس في جامعات العالم؟ الإجابة أيضا في هذه الحلقة. والسؤال الثاني، هل معنى الكلام ده إن هشام سلام بيدعي إن الإنسان أصله قرد وهو لا يملك أي دليل باستثناء الصور الهبلة دي واللي هي أصلا مرسومة غلط زي ما هنوضح بعد شوية؟ في مؤامرة بقى وأجندة خارجية لنشر خرافة نظرية التطور في العالم الإسلامي بين طلاب الجامعات وحتى في وسط الأطفال الصغيرة. هل الموضوع كده ولا دي أفورة؟ وهشام سلام واقع في فخ التأويل الفلسفي في النظرية. بيجيبوا كائنين متشابهين ويضعوا بينهما سهما ويقول لك ده جاي من ده اتطور من ده. هذا السهم إيمان وليس علم، تأويل فلسفي. فهو كده ماشي وراهم بلا دليل. معقول؟ شوف، الحلقة دي مهمة جدا لأي حد. نحن في معركة وعي. كل من يتابع هشام سلام، لا تصدقني ولا تصدقه، شوف الحلقة للنهاية وراجع كل كلمة بقولها، راجع كل ورقة علمية بعرضها، هل هي peer reviewed ولا أي فنكوش. راجع وحكم عقلك. نظرية التطور ما فيهاش إشكال علمي جوهري فحسب ولا إشكال شرعي فقط، دي كمان فيها إشكال أخلاقي كوكبي. نظرية التطور نظرية عنصرية أدت لحربين عالميتين، نظرية أدت رسميا بطريقة أو بأخرى إلى مقتل أكثر من 161 مليون إنسان، أكثر نظرية مجنونة في التاريخ. الموضوع مهم جدا، شاهد للنهاية، هيا بنا. دعاة نظرية التطور في العالم حاجة من اتنين، يا إما مضطر يسلم بالنظرية غصب عنه زي الملاحدة، لا يمكن تفسير نشأة الكائنات الحية إلا من خلال آلية التطور، لأن البديل الآخر هيكون خلق إلهي مباشر وده مش هينفع مع الملاحدة، فهو مضطر غصب عنه إنه يسلم بهذه النظرية، مفيش حل تاني. وعشان كده ريتشارد لونتن، وده رائد الداروينية الحديثة، داروين القرن العشرين، ريتشارد لونتن بيقول: نحن نقبل الافتراضات العلمية والتي تكون ضد العقل. شايف الكلمة ضد العقل؟ ننحاز لجانب الافتراضات العلمية رغم أنها تحتوي على سخافة واضحة في بنيتها. طيب ليه يا عم هذا العذاب؟ قال لك لأننا ننطلق من تسليم والتزام مسبق للمادية، بين قوسين للإلحاد. شايف الإيمان والرضا؟ تسليم والتزام وإيمان مسبق بالمادية، فده عمره ما يكون علم، ده ما هواش ساينس، ده ساينتزم، علموية، دogma. وأي حد بيمشي ورا نظرية التطور بيضطر فعلا يسلم بحاجات ضد العقل، حاجات سخيفة، ضريبة هذه الدogma. بس هل هشام سلام هيقول حاجات ضد العقل؟ معقولة يعني؟
The discovery was published in one of the important scientific journal, PeerJ, documenting a new genus and species of rodents that lived in Egypt 34 million years ago. We named it Catronemes saffrutus. Catronemes in honor of the area that we discovered the fossils from, and saffrutus because it's really tiny rodent. And it's considered to be one of the ancestor of the largest living rodent today, which is Capybara, that lived in Southern America. And the story of migration of rodents from Africa to America is really phenomenal, because it's actually these rodents used the Atlantic Ocean to cross in the way of the migration, using the rafting technique, which is actually a green mat of vegetation that was in the forest, and the tsunami cut it, or for some reason it's being cut, and moved the current moved the green mat from Africa to Southern America, and then landing there along with not only rodents but also monkeys, which is the New World monkeys there. القوارض استخدموا المحيط الأطلنطي عشان يعبروا من أفريقيا لأمريكا الجنوبية. ما شاء الله. طب ازاي؟ قال لك في حصيرة اتشكلت من النباتات، سلمني عقلك، بس وبعد كده حصل تسونامي قطع هذه الحصيرة، وهوب راحت القوارض طالعة على هذه الحصيرة، سلمني عقلك، وراحت الموجة الحلوة واخدة هذه الحصيرة، وعملوا تجديف من أفريقيا لأمريكا الجنوبية، من شبرا لبورتو أليجرا. وده اللي بيفسر لنا طبقا لنظرية التطور نشأة القوارض في أمريكا الجنوبية. والحصيرة كمان شالت شوية قرود، وده اللي بيفسر لنا ظهور قردة العالم الجديد. سلمني عقلك. انكر بقى هذا الكلام وخليك ضد العلم. ودي أيضا ورقة علمية كتبها هشام سلام بالاشتراك مع آخرين. في هذه الورقة استخدم أدوات بحثية ونماذج معدة مسبقا بتقوم على نظرية التطور. فأنت كاتب النتيجة قبل أن تبحث، اللي هو اعتقد ثم استدل. ما هي دي الدogma، هي دي الساينتزم. واحد من أشهر اكتشافات مجموعة هشام سلام حوت اسمه فيوميستس أنوبيس، حوت منقرض. قال لك هذا الحوت هو إحدى الحلقات الوسيطة لتطور الحيتان. فدي طبعا بالنسبه لنا كاكتشاف كبير جدا، لانك احنا بنسجل احد الحلقات الوسيطه في تاريخ تطور الحيتان، ومن ضمنها بنعرف التاريخ التطوري لبعض الكائنات اللي بالمناسبه بنرسم منها شجره الانساب وعلاقه الكائنات بينها وبين بعضها. اكتشفنا احدى الحلقات الوسيطه في تاريخ تطور الحيتان. عشان بس افهمك القصه، الحوت طبقا لنظريه التطور، طبقا للقناعه المسبقه، اتى من حيوان ارضي ثديي ب4 أرجل يشبه الخنزير. أصل هذا الحوت موقفه محير بين الثدييات، إزاي جه؟ فالتطور بيقول لك سهلة، الحوت أتى من حيوان ثديي أرضي ب4 أرجل، مش هيعرف يحلها غير كده. وهذا الحيوان الثديي الأرضي انتقل للماء، وبعد كده ومع الزمن بدأ يحصل له تطور وأصبح الحوت المعروف اليوم. المهم وجدوا عظام حوت في الفيوم، فقال لك بس هذه أحفورة انتقالية، حوت ب4 أرجل كما تنبأت النظرية، حلقة وسيطة أهو. وطلبوا من الرسامين إن هم يرسموا صورة متخيلة لهذا الحوت من العظام التي وجدوها، ورسموا هذه الصورة حوت ب4 أرجل في مصر. طيب السؤال هنا عشان نفهم بس، هل هذا علم ولا فلسفة؟ هل ده علم ولا علموية؟ علم ولا دogma؟ فالسؤال هنا، هل هم فعلا اكتشفوا عظام أرجل الحوت ال4 عشان يقولوا أن هذا حوت ب4 أرجل؟ للأسف الإجابة لا. طيب اكتشفوا ربما عظام رجل واحدة؟ للأسف أيضا الإجابة لا. طيب أمال ماذا اكتشفوا؟ كل ما تم اكتشافه هو الجمجمة وفقرتين وضلعين، الأجزاء اللي هي باللون الأحمر دي، وتخيلوا هم بقى هذه الأجزاء اللي هي باللون الأبيض. طيب إيه اللي خلاهم يقولوا إن هذا حوت ب4 أرجل وأنه أحفورة وسيطة وكل هذا الكلام، مع أنه لم يكتشف ولو عظام رجل واحدة؟ هل مثلا ضربوا الودع ولا أروا الكف لهذا الحوت؟ قال لك لا، بس في إحدى الفقرتين اللي تم اكتشافهم وجدنا في هذه الفقرة
بروز عظمي زايد في النيورال سباين، وهذا البروز العظمي الزايد في هذا المكان هو حاجة مشهورة في الثدييات الأرضية، فبالتالي هذا حوت ب4 أرجل. القناعة المسبقة وبناء التخيل العملاق حتى تتفق مع هذه القناعة هي دي مشكلة نظرية التطور الأزلية. هو عنده قناعة مسبقة إن في حوت ب4 أرجل وبيتحرك وبيبحث بناء على هذه القناعة. أنا عن نفسي ليس عندي مشكلة إن يكون في حوت ب4 أرجل، هو أنا هجوزه بنتي؟ وليس هناك مانع عقلي ولا مانع شرعي إن يكون الخلق الإلهي متقارب في الشكل، قريب من بعضه. لكن أين الدليل الواضح المباشر أن هذا الحوت ب4 أرجل؟ ثم أين الدليل الواضح والمباشر لو افترضنا أنه هو فعلا ب4 أرجل؟ لو افترضنا هذا الكلام، أين الدليل الواضح والمباشر أنه تطور وأصبح الحوت الذي نعرفه اليوم؟ ليه ما يكونش هذا خلق وهذا خلق، وكل خلق منهم مستقل عن الآخر متقارب في الشكل؟ لا ترسم سهما بين حيوان وآخر وتقول لي إن هذا الحيوان تطور من هذا الحيوان. هذا السهم المرسوم قفزة إيمانية. السهم ده هو ده التأويل الفلسفي، هو ده العلموية، هو ده الدogma. السهم ده حضرتك خلى كارل بوبر يشد في شعره. كارل بوبر ده أشهر فيلسوف علوم بلا منازع. فلسفة العلم هي اللي بتفرق ما بين العلم الصحيح والعلم الزائف، ما بين العلم والدogma. كارل بوبر بعد ما بحث في أدلة نظرية التطور قال كلمته الشهيرة: نظرية التطور مجرد نظرية ميتافيزيقية، مجرد قفزة إيمانية وليست بعلم، مجرد دogma. وده فضل موقف بوبر لغاية آخر يوم في حياته. قبل أن يموت بسنة واحدة كتب كتاب Evolutionary Epistemology، وقال في هذا الكتاب أن كبار مؤسسي النظرية عبر تاريخها بيقولوا نفس هذا الكلام. كارل وادنتون يقول أن نظرية التطور والانتخاب الطبيعي ليست أكثر من توتولوجيا يعني كلام فارغ، كلام ملوش لازمة، رص افتراضات وعمل أسهم بس كده. طبعا عند دعاة النظرية العرب فكل من يقول بغير التطور فإنه آثم ويهبط بغير علم. بيصنعوا فزاعة، بيخوفوا أي حد ينتقد الخرافة. بوبر يقول أن تشكك وادنتون موجود أيضا عند رونالد فيشر. رونالد فيشر حضرتك ده مؤسس الداروينية الحديثة، متخيل؟ فيشر يقول نفس هذا الكلام، نظرية التطور توتولوجيا. يعني إخوان النظرية وعمامها بيقولوا إن هي شمال، لكن صنم الدogma أعظم أصنام الأرض. ما هو لو حد قال لحضرتك بعيدا عن القناعة المسبقة بالنظرية، لو حد قال لحضرتك إن في حيوان أشبه بالخنزير تحول مع الزمن وأصبح حوت عملاق، فأنا واثق إنك هتقول إن هذا الشخص مبرشم، ده برشام. وأنا أقول لك نعم، وربما أيضا يكون هناك صنم دogma في الموضوع. حيوان ب4 أرجل بدأت تلتصق أرجله الخلفية وتحولت إلى زعانف، وأنفه ارتفعت لأعلى. عشان تحول حيوان أشبه بالخنزير إلى حوت فأنت محتاج 50,000 تغير جسدي، وفي منهم تغيرات مستحيل تحصل أصلا. السيربيلم المخيخ محتاج يتغير بالكامل، نظام التنفس محتاج تغييرات جذرية، انسيابية الجسم، شكل الجسم، تحمل الجسم لضغط الماء، كل الأجهزة محتاجة تتغير. وأنت تحتاج ملايين الأنواع الوسيطة مع كل تغير. ما هو التغير هيحصل إيه طبقا للنظرية؟ خطوة خطوة، سنة سنة. فأنت محتاج ملايين الأنواع الوسيطة مع كل تغير. وداروين نفسه بيعترف بهذا الكلام، قال لك لازم يوجد في السجل الأحفوري، لازم توجد أحافير انتقالية لا حصر لها، أحافير وسيطة لا حصر لها. والنتيجة التي نعرفها جميعا أنه لا توجد ملايين ولا آلاف ولا حتى آحاد
هذه الكائنات الوسيطة. كل كائن بنكتشفه هو نوع مستقل تماما بإمكانات مستقلة تماما، في برزخ، في خندق عملاق بين كل نوع من الكائنات الحية والنوع الآخر، كما يقول اللاديني مايكل دانتون في كتابه التطور نظرية في أزمة. نظرية التطور بتقولك إن الكائنات الحية جاية عن طريق طفرات عشوائية، وبيحصل انتخاب مع الزمن، ومع تكرار هذه الطفرات بيتكون نوع جديد. الغريب إن هم العام الماضي اكتشفوا أنه ليس هناك طفرات عشوائية أصلاً. دور ورا كل كلمة بقولها، أنا عارف إن الكلام بتاعي قاسي حبتين. خرجت مجلة نيتشر راعي وحارس نظرية التطور، خرجت العام الماضي لتقول لنا الطفرات ليست عشوائية. لماذا الطفرات ليست عشوائية كما كنا نتخيل؟ دعاة نظرية التطور في دراسة علمية كبيرة تابعوا الطفرات اللي بتحصل في أحد أنواع النباتات، جيل ورا جيل بيتابعوا هذه الطفرات، واكتشفوا المفاجأة. الفكرة السائدة بأن الطفرات هي قوة عديمة الاتجاه، بين قوسين طفرات عشوائية. هذه الفكرة السائدة يبدو أنها خاطئة. 160 سنة بيعلموا الناس أن الطفرات عشوائية عديمة الاتجاه، لكن نأسف وبشدة الطفرات مقيدة وموجهة. نحتاج ثورة في نظرية التطور كما يقول هذا البحث. خليني أبسط لك الموضوع ده لأنه فعلا مهم جدا. في جينات أساسية بتشكل الأعضاء الحساسة في الكائن الحي، زي الكبد، العين، الكلى، المخ. وهناك أيضا جينات أساسية بتشكل الوظائف الحساسة، التنفس، الهضم، عمل القلب. العجيب اللي تم اكتشافه حاجتين. أول حاجة اكتشفوها إن الجينات الأساسية هذه تقريبا لا تحصل فيها أي طفرات، محمية من حصول الطفرات. وهذا الكلام يهدم نظرية التطور لو كنت تعي. كون الطفرات ما بتحصلش في الجينات الأساسية، طب التطور هيحصل ازاي؟ الأعجب، ودي الحاجة التانية اللي اكتشفوها، إن في حاجة اسمها الجينات التكرارية، وهذا أشبه بالمعجزة. الجينات الأساسية اللي اتكلمنا عنها دي توجد منها أكتر من نسخة داخل نفس الشريط الجيني، فحتى لو حصلت طفرة، لو افترضنا حصول طفرات، فالنسخة المكررة بتحل محلها بسرعة، وبالتالي تخفي أي أثر للطفرة. الكلام ده معناه إن التطور لا يعمل. طبعا في بلادنا التطور حقيقة علمية. بعد هذه الاكتشافات المثيرة اللي حصلت العام الماضي، خرجت المجلات العلمية الداعمة لنظرية التطور لتقول عن هذه الدراسة دراسة تهدد نظرية التطور في الطفرات العشوائية، وده كلام الساينس ديلي. اللايف ساينس دراسة علمية تقدم الدليل لأول مرة على أن الطفرات ليست عشوائية، وهذا من شأنه أن يقلب أحد أسس نظرية التطور رأسا على عقب. طبعا دعاة النظرية العرب ده احنا بنفكر نعمل مخيم للأطفال عشان نعلمهم أن التطور حقيقة علمية. الساينس أليرت تقول بعض البسطاء كانوا بيقولوا أن هناك تطور موجه بتوجيه من الخالق. بحث جديد يؤكد أن هذا الأمر ربما يكون صحيحا، على الأقل أكثر مما كنا نتصور في أي وقت مضى. نظرتنا تغيرت للتطور بعد هذا الاكتشاف، وهذا طبقا لمقال آخر. الكلام ده كله حصل بس العام الماضي. طبعا أتحدى إن أي حد من دعاة النظرية العرب يكون أصلا سمع عن هذا الكلام. طب خلينا ندخل في العمق شوية. هو إيه هي أكبر حجة على هذه النظرية؟ يعني إيه هي الحاجة التي لا يختلف عليها حد منهم؟ أظن هي التشابه بين الكائنات الحية. التشابه ده أساس هذه النظرية. ملامحك كلها مني، يدوب الاسم متغير. الأسهم بين أنواع الكائنات الحية على أي أساس هذه الأسهم؟ ما هي على أساس إن في تشابه، ما هياش على أساس إن حد منهم شاف تطور بيحصل. ما حد شاف تطور بربع جنيه حتى. فهذه الأسهم على أساس التشابه. كلما زاد الشبه كلما زادت القرابة في تصورهم. شوف كده هذه الصورة وقول لي ما رأيك. ده الذئب الرمادي والذئب التسماني، أظن تقريبا تطابق بينهما في الشكل، بس في حتة قد كده. الذئب الرمادي مشيمي
والذئب التسماني جرابي. المخطط ده جرابي. مشيمي يعني بيولد كاملا، لكن جرابي زي الكنغر بيتولد ناقص وبيكمل بعد كده نموه في جراب خاص. طيب نسيب الذئب الرمادي والتسماني ونروح لحيوان آخر. شوف العسل دول، ده سنجاب مشيمي واللي جنبه سنجاب جرابي. أظن الاتنين اخوات، تطابق في أدق التفاصيل. ده حتى نفس النطة، بس المخطط جرابي والثاني مشيمي. وهذا التطابق المدهش بين الحيوانات المشيمية والحيوانات الجرابية هتجده كتير جدا. لكن خذ هذه المفاجأة، طبقا لنظرية التطور ليس هناك أي علاقة قرابة بين الحيوانات المشيمية والحيوانات الجرابية. ده حتى التركيب الجيني مختلف تماما. المشيميات طبقا لنظرية التطور لها جد مشترك مستقل تماما عن الجد المشترك الخاص بالجرابيات. دول عالم ودول عالم تاني خالص. ولذلك فالسنجاب المشيمي أقرب للفيل والحوت من السنجاب الجرابي. يعني ده أقرب لدول من ده لده. طب إزاي عاوز تقنعني إن دول ما هماش قرايب؟ لو عاوز تمشيها بالشكل الخارجي، عاوز تقنعني إن ده أقرب للفيل والحوت من ده. ونفس الكلام ينطبق على كل الحيوانات المشيمية والجرابية. شكلها الخارجي متطابق، مشيمي مع جرابي، لكن طبقا لنظرية التطور وطبقا للتركيب الجيني فليس هناك أي علاقة بينهما. يبقى طبقا لهذا الكلام التشابه الخارجي ليس له أي دلالة تطورية. ما ينفعش بعد كده حضرتك تستخدم الشكل الخارجي كدليل على النظرية. والكلام ده أيضا معناه إن فكرة الأسهم اللي بترسم بين أنواع الكائنات الحية المتشابهة، هذه الأسهم ملهاش أي علاقة بالواقع، لأن نفس هذه الأسهم ما نفعتش مع حيوانات شكلها الخارجي تقريبا متطابق. طيب هنا كيف يخرج دعاة نظرية التطور من هذه الورطة؟ ما دي ورطة كبيرة، ورطة تسقط أساس أكبر احتجاج في هذه النظرية. خرج دعاة هذه النظرية وقال لك ده أنت قديم جدا، دي حاجة في التطور اسمها التطور المتقارب Convergent Evolution، التطور المتوازي Parallel Evolution. هو ده اللي حصل. أيوة، يعني إيه؟ قال لك الطفرات العشوائية اللي حصلت في خط الحيوانات المشيمية، هذه الطفرات تكررت هي بنفس هذه العشوائية ونفس هذه التفاصيل ونفس هذا الشكل، فأنتجت خط الحيوانات الجرابية. طفرات عشوائية ملخبطة حصلت هي بنفس الترتيب ونفس المسار ونفس الزمن ونفس الوقت ونفس الكائنات الوسيطة، وكل حاجة هي بالظبط. حصلت على خطين متوازيين في حيوانات لا حصر لها. ايه ده؟ إذا كنت مستعدا لتصديق هذا الهراء فأنت مهيأ لتصديق أي هراء في هذا العالم. أي إشكال بيهدم النظرية يطلع لك باسم جديد، Convergent Evolution، على مبدأ أعطه اسما دعه يمر، لتشعر السامع أنك على وعي بالأمر وأنك لا ترى إشكالا. طالما أعطينا الخرافة اسما فقد أضفينا عليها المنطقية، وسلمني عقلك. طبعا دعاة النظرية إما أن يعترفوا بهذا الترقيع، بهذا الهراء التطور المتقارب، وإما أن يعترفوا بأن التشابه الخارجي ليست له قيمة، ليست له دلالة في نظرية التطور. ولكن هذا يهدم النظرية من أساسها. التشابه دليل خلق وإتقان وليس Convergent Evolution، وهو الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات، والنخل والزرع مختلفا أكله، والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه. التشابه بين كائنات منفصلة تماما هذا دليل عقلي على أن هناك خلق وقصد. كيف بعاد عن بعض وهم نسخة طبق الأصل،
ما هذا دليل إتقان. قال لك بس الإنسان جاي من قرد، شوف الشبه بينهما. طيب احنا عارفين ده وده، مين بقى البهوات اللي في الوسط هؤلاء؟ شطار انتوا في الرسم، بترسموا زي الفل. هل عندك أحفورة واحدة لجد الإنسان الحالي؟ أحفورة بين الإنسان والقرد؟ قال لك عندنا الهومو هابلس، حلقة الوصل بيننا وبين القرد الأفريقي الجنوبي طبقا لنظرية التطور. قبل أن نغتر بهذه الصورة الهبلة التي رسموها لهذا الكائن، قبل هذا الكلام لازم سريعا نعرف الفرق الهيكلي بين الإنسان وبين القرد. القردة العليا بتكون اليد أطول من الرجل، نسبة طول عظمة الساعد إلى عظمة الفخذ في القردة 116، في الإنسان 70. القردة العليا بتمشي على عقل اليد. العمود الفقري في القردة العليا على شكل حرف سي، وفي الإنسان على شكل حرف اس. شكل كل عظمة وبنية كل عظمة بتختلف تماما بين الإنسان والقرد. ده طبعا غير حجم المخ الخاص بالإنسان واللي هو 3 أضعاف حجم مخ القرد. تفاصيل كتير، لكن لما اكتشفوا كم عظمة وسموها هومو هابلس، قال لك بس هي دي الأحفورة الوسيطة بين الإنسان والقرد، جد الإنسان الحالي. بدأ أستاذ أصول الجنس البشري هيومن أوريجينز في جامعة جورج واشنطن برنارد وود، بدأ يشتغل على هذه الحفرية لسنوات، وخرج بعد هذه السنوات ليقول لنا أنا آسف، حفرية الهومو هابلس هي نوع من القردة، ولا هي حلقة وصل ولا أي حاجة. نشوف ماذا يقول بالحرف. But it lacked some important features that you would want to see in the earliest member of our genus. So we came to the conclusion that Homo habilis probably wasn't as good a candidate as being the earliest member of our genus as it was made out to be originally. لا تصلح. وفي مقال لمجلة ساينس العلمية نفس الكلام. أحافير الهومو هابلس التي صنفت على أساس أنها أسلاف للإنسان تبين أنها قردة، وبالتالي يجب إزالتها من تصنيف الهومو. ونفس الكلام موجود في مراجع علمية كتير. هل تعلم أنه لا توجد أحفورة واحدة وسيطة معتمدة علميا بين الإنسان والقرد؟ مفيش الكلام ده أساسا. جبتوا الصور دي منين؟ كتب برنارد وود اللي اشتغل على الهومو هابلس، كتب في أكبر مجلة علمية في العالم نيتشر، كتب يقول ما العلاقة بين هذه الأحافير وأي منها سلف للإنسان، إن كان واحدا منها أصلا سلفا للإنسان. كل هذا لا زال محل خلاف، ده بعد 160 سنة من البحث عن أي دليل على هذه النظرية. متخيل؟ يا ترى لما هشام سلام هيعمل مخيمات للأطفال عشان يعلمهم نظرية التطور، يا ترى هيقول لهم كل هذا الكلام؟ هيقول لهم مشكلة الحيوان المشيمي والحيوان الجرابي اللذين بينهما تطابق في الشكل؟ هيقول لهم إن مفيش ولا أحفورة معتمدة علميا كجد للإنسان أو كحلقة وسيطة بين الإنسان والقرد؟ ولا هيقول لهم على فكرة يا ولاد نظرية التطور حقيقة علمية في الغرب؟ طيب على مستوى الجينوم، نبعد شوية كده عن علم الأحافير وندخل على علم الجينوم. على مستوى الشفرة الوراثية، هل ممكن يحصل تطور؟ في بحث اتعمل في مجلة جيناتكس الدولية ثبت أننا نحتاج عشان تثبت طفرتين نافعتين في جيل واحد من الحشرات نحتاج إلى 1 ملايين من السنين، بينما نحتاج في الإنسان إلى أكثر من 100 مليون سنة، 100 مليون عام من أجل تثبيت طفرتين نافعتين 2. الكلام ده في دراسة أصلا أجريت للدفاع عن نظرية التطور. في بين الإنسان وبين القرد الأفريقي الجنوبي السلف المشترك المزعوم، في بيننا وبين هذا القرد على مستوى الجينوم في 60 مليون فرق جيني. اضرب بقى حضرتك على مهلك خالص 60 مليون في 100 مليون سنة لكل طفرتين. نحتاج أضعاف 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 عمر هذا الكون حتى يظهر نوع واحد جديد.
التطور حضرتك لا يعمل. إرنست ماير اللي هو تقريبا أشهر دارويني في 100 سنة اللي فاتوا يقول في كتابه What Makes Biology Unique، يقول أحافير الإنسان مفصولة عن أحافير القردة الجنوبية بفجوة خالية تماما من الأحافير. الإنسان ظهر فجأة، هي دي الحقيقة اللي هم بيخجلوا يقولوها. نظرية التطور هي حلم بلا دليل واحد معتبر حتى الساعة. لو تم جمع كل أدلة هذه النظرية وتم تقديمها لفيلسوف علوم سيقول لنا توقفوا عن هذا الهراء فورا. تخيل حضرتك بعض الناس بيخرج آيات القرآن الكريم عن معناها عشان يوافق هذا الهراء، عشان يوافق هذه النظرية. يقول لك أصل أنا مش عايز أعمل مشكلة بين الدين والعلم. أين هو العلم؟ قال الله عز وجل إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. الناس اتعجبوا كيف عيسى عليه السلام أتى من غير أب، فقال الله عز وجل لهم إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم. طيب لو آدم عليه السلام كان جاي من كائنات حية سابقة، كان جاي من أب وأم عادي جدا كما تقول هذه النظرية، لو كان هذا الكلام هو الذي حصل فما وجه الاحتجاج في هذه الآية؟ آدم عليه السلام له خلق مستقل، وكذلك عيسى عليه السلام له خلق مستقل. ما ينفعش نعبث بدين الله عز وجل عشان نوفق مع الهراء، مع الخرافة، مع هذه النظرية. مش عشان أرضي أتباع الخرافة ألعب في دين الله عز وجل. ده اتعملت تجربة في جامعة ميشيغان، حاولوا يعملوا نظرية التطور في معمل. شايف الشطارة؟ حفزوا الطفرات في بعض أنواع البكتيريا، طفرات بتاخد 1,000,000 سنة عملوها في سنوات قليلة. إشعاع ومواد كيميائية اتعمل تطفير لمدة 30 سنة. طفرات مكثفة، ظهر 60,000 جيل من البكتيريا وتريليونات التريليونات من البكتيريا، وعدى 1,000,000 سنة من التطور، والنتيجة كانت مدهشة. لم يظهر بروتين واحد جديد، مش نوع جديد، ده لم يظهر بروتين واحد جديد. Since the late 1980s, Michigan State University biologist Richard Lenski has been running a long-term evolution experiment with E. coli bacteria. A staunch supporter of Darwinian evolution, Lenski wanted to follow a population of bacteria over time and see what new functions would evolve. I'm a big fan of this experiment because it does not put out a model. It's not a computer model. It's not a theory. What he did was let evolution happen on its own and say, what did it do? By 2014, Lenski and his researchers had grown over 60,000 generations of bacteria. That's equivalent to, say, a million years in the lifespan of a large animal like us. And there have been trillions upon trillions of different bacteria that have been born and died in his flasks. Although often cited as providing evidence for Darwin's theory, Lenski's experiments are perhaps most revealing in what they haven't produced. We don't find a new protein with a new fold with a new function. A new protein with a new fold with a new function. لم يظهر بروتين واحد جديد. التجربة أصلا اتعملت لدعم نظرية التطور، لكن للمرة المليون التطور لم يعمل. عارف ايه هي أكبر معضلة في هذه النظرية؟ ليس أن الطفرات طلعت فخ، ولا أن التشابه الخارجي طلع هو الآخر فخ، ولا أن الانتخاب الطبيعي طلع توتولوجي. أكبر معضلة في هذه النظرية من وجهة نظري هي نشأة الحياة، تحويل مادة غير حية إلى مادة حية. هو احنا النهاردة نقدر بكل جامعاتنا ومعاملنا والفرق البحثية اللي عندنا، هل نقدر نحول كيمياء لأحياء؟ نقدر نحول مادة غير حية إلى مادة حية؟
What we never observe, ever, is non-living chemicals forming a cell. مفيش حاجة اسمها مادة غير حية نقدر نحولها إلى مادة حية، مفيش هذا الكلام. عالم الأحياء الأمريكي والمتخصص في أبحاث كيف نشأت الحياة ستيوارت كوفمان يقول: أي شخص يحاول أن يقنعك أنه يعرف كيف نشأت الحياة فهذا الشخص إما أنه أحمق أو مخادع. وعلى موقع الساينتفك أمريكان العلمي مقال بعنوان لا تخبر من يؤمن بالخلق الإلهي أن العلماء ليس لديهم أي فكرة عن كيف نشأت الحياة. محدش يعرف يعمل حياة ولا حتى عارف كيف نشأت الحياة. منتهى الحلم، منتهى الأمل إنهم يصنعوا حياة ولو أبسط من البكتيريا بملايين المرات. ما نحاول القيام به هو تشكيل شكل من أشكال الحياة يكون أبسط نموذج من أشكال الحياة، وسينتج شيء أخف وأصغر بملايين المرات من بكتيريا صغيرة حديثة. منتهى الحلم، أبسط نموذج من أشكال الحياة ولو أصغر من بكتيريا صغيرة بملايين المرات. ده وضعوا جايزة مالية للي يقدر يعمل شفرة وراثية تتناسخ ذاتيا، جايزة ب5 مليون دولار، والجايزة معروضة في جامعة أريزونا. حد قدر يعمل حاجة؟ رفعوا الجايزة وخلوها 10 مليون دولار، وهذا العرض كان في الجمعية الملكية للعلوم بلندن. حد برضو عمل حاجة؟ وتجربة كريك فينتر لو حد سمع عنها كتبت عنها بالتفصيل في كتاب بصائر. فكيف كل هذه الجامعات والمعامل العملاقة والأبحاث والفرق والعقول الجبارة والأموال كيف لها جميعا إن هي مش عارفة تطلع ولو أبسط صورة من صور الحياة، ثم تفترض أن كل صور الحياة نشأت بالصدفة العشوائية على الأرض؟ إزاي؟ يعني كما أقول دائما، قف في مكان فيه عقل وكلمني. كيف الأرض التي بلا تصميم ولا عقل كيف صنعت البكتيريا والإنسان وإنت في قمة مجدك العلمي مش عارف تطلع ولو أبسط من البكتيريا بملايين المرات؟ إشكالية هذه النظرية، نظرية التطور، ليس فقط أنها بلا دليل، لكن الإشكالية أيضا أن هي بتأخر العلم التجريبي، تضيع الأعمار والعقول في اللا شيء. في ناس بتحفر في الصحراء لها عشرات السنين عشان تبحث عن عضماية لتثبت قرابة بين حيوان وآخر. نفترض يا عم، نفترض ان في قرابة بين حيوان وآخر، نفترض هذا الهراء، لكن بماذا ينفع البشرية هذا الأمر؟ ده حضرتك هوس جمعي، لا تخدم على الدجمة من غير أن تدري. لما تهدر الأموال والعقول في علم القيافة، علم النسابة، فلان يقرب لفلان، العقول والأموال والأعمار توظف في غير هذا، توظف في البحث العلمي النافع للإنسانية، طب، هندسة، صيدلة، زراعة، مش مين من كام مليون سنة كان يقرب لمين. لا تجعل نفسك أداة في يد الدجمة العالمية. دي وجهة نظري، دجمة عملاقة وتمويل سخي لا يتوقف، وده اللي خلى هذه النظرية أكتر نظرية مليانة تدليس وتزوير، لأن الدفع فيها جاهز وعلى الترابيزة وزي ما أنت عاوز. الكتاب ده من مجلدين بعنوان التزوير والاحتيال في أدلة التطور، كتاب بيرصد كمية تزوير تعجب لها. خد مثلا فضيحة عالم الحفريات راينر بروتش اللي بعد 30 سنة من البحث في علم الحفريات نكتشف ان الجماجم اللي كان بيعرضها مزيفة. وجدنا الحلقة المفقودة بين الإنسان المعاصر والنياندرتال، جمجمة تعود إلى 36,000 سنة. نكتشف بعد هذه الفضيحة ان الجمجمة عبارة عن نصبايا، موضوع مزيف لكنه عاوز ياكل عيش من الدجمة. جمجمة لسيدة عمرها 21,300 سنة. نكتشف بعد الفضيحة ان عمرها 1300 سنة. سنة 1912 واحد قال لك اكتشفنا الإنسان القرد، اكتشفنا إنسان بيلداون. حفرية للحلقة الوسيطة بين الإنسان والقرد تعود ل500,000 سنة. رسائل دكتوراه تكتب في هذه الأحفورة ودراسات ونقاشات في الجامعات. سنة 1953 بعد 41 سنة نكتشف ان الحفرية لإنسان عادي جدا مات من 600 سنة وتركب له فك لأحد القردة.
مرة اكتشفوا ضرس قال لك بس هذا الضرس هو لأحد البشر الأوائل وسموه إنسان نبراسكا، وأخذت هذه الحفرية اسما جديدا هيسبيروبيثيكاس هيرولدوكوكياي. شايف الأسامي عشان تشعر إن الموضوع كبير. والرسامين كالعادة اشتغلوا ورسموا صورة لهذا الإنسان من ضرس، متخيل؟ ورسموا صورة العائلة الكريمة، الزوجة والأولاد أيضا من هذا الضرس. بقول لك شطار جدا في الرسم. لكن حصلت حاجة هامشية بعد 5 سنوات، اكتشفنا إن هذا الضرس هو ضرس لأحد الخنازير البرية، ضرس خنزير. مفيش علم كده، مفيش علم في هذا الكم من التدليس والتزوير. لكن إذا ظهر الطماع فطبيعي تلاقي النصاب، طبيعي. ناس طمعانة إن هي تنشر الدجمة وإن إحنا قردة، البشر أتوا من قردة، وبالتالي النصابين شغالين. فكرة إن الإنسان أصله قرد، هذه الفكرة أسست لمفهوم العرق الأرقى والعرق الأدنى، وطبعا دي أكتر حاجة بتخدم على اليمين المتطرف. أخيرا اليمين المتطرف وجد مبررا للعرقية. عرفت دلوقتي مين عمه اللي بيدفع؟ الموضوع ده أدى لحربين عالميتين لو قرأت في التاريخ. طب الشيطان ماذا يريد أكثر من هذا؟ Leading German thinkers argued that war was an evolutionary necessity, a natural outgrowth of the Darwinian struggle for survival. Darwinism should be applied to human societies. Darwin worried that civilized societies were harming humanity by helping the poor, caring for the sick, and otherwise saving those who nature would have killed off. مساعدة العجزة والمرضى خطر على الجنس البشري. ما شاء الله. Survival of the fittest، البقاء للأصلح. نظرية التطور قدمت مبررا لعمليات الإبادة والتنقية العرقية والحروب العالمية. هذه النظرية جت على طبق من ذهب للأحزاب اليمينية المتطرفة. اقرأ كتاب من داروين إلى هتلر لريتشارد فيكارت. 161 مليون إنسان تم قتلهم نتيجة لهذه النظرية بطريق مباشر أو غير مباشر. معسكرات النازي وأفران إحراق البشر اتعملت لأن النازي كان بينظر لهذه الأعراق على أنها إنسان أدنى، سب هيومن. واتعملت كمان حدائق حيوان البشر، اتعملت في عواصم أوروبا وأمريكا. أدخلوا بني أدمين أقفاص حيوانات باعتبارهم أعراقا أدنى. The placing of the boy in the cage with a monkey is an outrage. هذا الإجرام ما ينفعش يدرس باعتباره علما، ما ينفعش. طيب متخيل حضرتك إن مترجم أعمال داروين للغة العربية اللي قدم أعمال داروين للعالم الإسلامي قضى عمره عشان ينشر الداروينية في بلادنا وبيننا. هذا الرجل خرج مؤخرا ليقول أوقفوا الطب، خلي العيل الضعيف يموت. الطب أفسد الانتخاب الطبيعي. والطب أفسد جزء من الإفساد الانتخاب الطبيعي. إن إحنا مثلا هقول لك حاجة، كان زمان الأسرة المصرية تخلف 10 11 عيل فيموت 7 ويفضل 4. زي فكرة الذباب وتكاثر الحشرات. إحنا بدأنا بقى ندي مضاد حيوية ونعمل ما اعرفش كده، بقوا تخلف الولية 11 يفضلوا 11. وصلنا 90 مليون. أفهم؟ كده الطب كله مش هيبقى له لازمة. يعني سيب اللي يعيش يعيش واللي يموت يموت، احنا كده كلنا مالناش لازمة. لا هيبقى بصورة تانية. هيبقى بصورة تانية. الطب أفسد الانتخاب الطبيعي، بقينا بندي مضادات حيوية والناس مش بتموت. حاجة تقهر. هتلر يتلوى في قبره. متخيل هذا الكلام يقال علنا؟ نظرية التطور وتدريس نظرية التطور خطر على الجنس البشري. الشيطان بيكره الإنسان، بيحقد علينا، عاوز كل حد يقتل في التاني. فالداروينية أدت المهمة، خلوا الناس تولع في بعض. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. الإلحاد الذي يقوده الشيطان في العالم اليوم باسم نظرية التطور، باسم إن الإنسان قرد، باسم إن الإنسان حثالة كيميائية، هذا الإلحاد ليس علما، هذا كراهية للإنسان، احتقار للإنسان. تخيل الشيطان قدر يقنعهم إن اللي بينكر كونه حثالة كيميائية فهذا ضد العلم، اللي بينكر كونه حيوان فده كائن أسطوري جاهل.
الإنسان مش أصله قرد، ده هو أصلا قرد. يبقى الخلاصة دعاة نظرية التطور حاجة من اتنين: يا إما حد مضطر يسلم بهذه النظرية لأنه ملحد فليس هناك حل آخر، يا إما حد خاضع للتأويل الفلسفي في هذه النظرية. بس الاتنين بيخدموا على الدogma. مشكلة عندما تربط مستقبلك المهني بالدogma، دي مشكلة والله ربنا يهب من وقع فيها الحكمة وحسن التصرف. أتمنى وبخاصة من شباب الجامعات نشر هذه الحلقة، انشروها بين من تعرفون الدال على الخير كفاعله، ما علينا إلا البلاغ. كمان كتاب بصائر في الوصف لأي حد عنده شبهات أو تساؤلات أو بيبحث عن أدلة على صحة الإسلام، والكتاب فيه فصل كامل عن نظرية التطور. وفي الأخير لا تنسوا الاشتراك في القناة وعلامة الإعجاب عشان تصل هذه الحلقة لأكبر عدد إن شاء الله. أشكر لكم حسن الاستماع، لا تنسوني من صالح الدعاء. نلتقي على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيدي متين